السلام عليكم، بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. متابعينا الكرام متابعتنا الكريمات، مرحبا بكم مجددا في قناتكم هميزات. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير في أتم الصحة والعافية. متابعينا الأفاضل، عدنا إليكم بعروض بيم الوطنية اللي غتكون إن شاء الله يوم الجمعة القادمة 19 مارس 2021. هذه العروض هذه مميزة كالعادة، فقد تشاهدوا فيها إن شاء الله واحد الغسالة ديال الأواني وعدة منتوجات أخرين، فبقاو معنا حتى الآخر باش تكتشفوا جميع العروض إن شاء الله. بالنسبة لهذه العروض هذه راه وطنية، يعني غتكون إن شاء الله في جميع المحلات ديال بيم، يعني أي محل حداكم ديال بيم راه غتلقاو فيه هذه العروض إن شاء الله ابتداء من الجمعة القادمة، يعني ماشي ديال غدا، ديال الجمعة اللي بعدها. بالنسبة للعروض ديال غدا راه غتلقاوهم في القناة إن شاء الله، سواء الجهوية أو الوطنية، فادخلوا للقناة غتلقاو إن شاء الله جميع العروض. وقبل ما نبداو كنبغي نشكر جميع المتابعين اللي ديما كيشجعونا في التعليقات، كنشكرهم بزاف، الله يجزيهم بخير. وايضا كنشكروا المتابعين والمتابعات اللي ديما كيشاركوا بعضياتهم التجارب ديالهم حول المنتوجات وكينصحوا بعضياتهم، فالله يجزيهم بخير. فهذا الشيء راه كيشجعنا، وهذا الشيء علاش درنا هذه القناه هذه باش نتبادلوا التجارب مع بعضياتنا، وان شاء الله نستافدوا جميعا. واللي اول مره يزورنا في القناه يشترك ويفعل زر الجرس باش ما يفوتوا حتى عرض ان شاء الله. ونبداو على بركه الله بدون اطاله ان شاء الله. كاين اول منتوج معنا هاد الكاميرا اي بي كما كتشوفوا معنا. بالنسبه لهاد الكاميرا هذه راه كتشد بزاويه ديال 360، يعني الزاويه ديالها واسعه بزاف كما كتشوفوا معنا، راه فول اتش دي 1080 بكسل. بالنسبه لهذه راه ممكن تعلقوها في الحائط، في السقف او في شي جلد. المهم هذه كتخولكم انكم تراقبوا المنزل ديالكم 24 ساعه على 24 عن طريق الهاتف، يعني واخا تكونوا برا ممكن تطالعوا على شنو كيوقع في المنزل. ممكن تحطوها حتى في الباب ديال برا باش بغيتوا تراقبوا المنزل ديالكم، شي واحد تقترب منه ولا هذه. بالنسبه لهذه راه من الشركه ديال شاومي اللي معروفه، راه الهواتف ديالها ديال ريدمي راه معروفين وداخلين المغرب، ثمن مناسب، والكاليتي ديال شاومي راه معروفه بزاف، راه كاليتي زوينه كما كتشوفوا معنا. كتجي بهذا الشكل هذا. بالنسبه للثمن ديالها 500 درهم، يعني 10000 ريال، وكما كتشوفوا معنا راه كتجي بهذا الشكل هذا بوضوح. كاين ايضا معنا واحد الميكرو كاريوكي للاطفال. بالنسبه لهذا راه كياخذ الكارت ميموار حتى ل 32 جيجا من ايرون. بالنسبه لهذا راه يطلق لكم الموسيقى سواء ديال الاغاني او الاناشيد، وراه كيغنيو به الاطفال، وتقريبا اللعبه. بالنسبه لهذا راه 150 درهم 3000 ريال كما كتشوفوا معنا. كاين ايضا معنا واحد الاكسسوار مضيء للصوره الذاتيه او ديال السيلفي. هذا راه تعلقوه مع التليفون. هذا ممكن تستعمل على شكل فلاش، يعني الكاميرا الاماميه، او ممكن تستعمله حتى في المحادثات، يعني محادثات عبر الواتساب او الماسنجر عبر الفيديو. راه ممكن يدير لكم الاضاءه يعني باش تبانوا بوضوح. بالنسبه لهذا راه داير 20 درهم كما كتشوفوا معنا، وكيتسجل نورمالمون بالشارجور ديال التليفون. كاين ايضا معنا واحد السيبور ديال الهاتف 360 درجه كما كتشوفوا معنا. بالنسبه لهذا راه تلصقوا فيه التليفون بالطول او بالعرض، وراه كيتبعكم اوتوماتيكمون. يعني بالنسبه اللي عنده شي قناه ديال لي فلوغ او هذه، راه ممكن الهاتف يعني هذه كتصوركم، وخا تحركتو كتبقى تابعكم، كيبقى يدور اوتوماتيكمون. كيدي 3 ديال لي بي كما كتشوفوا معنا، يعني فين مشيتو راه كيدور معكم. ممكن تصوروا بالطول او بالعرض كما بغيتو. بالنسبه للثمن ديال هذا راه داير 150 درهم 3000 ريال من الشركه ديال دايناميك. كاين ايضا معنا واحد الجهاز ديال الارسال اف ام بلوتوث للسياره. بالنسبه لهذا راه اي حاجه كتسمعها في الهاتف ممكن تنقلوها للسياره ديالكم، حتى المكالمات كما كتشوفوا معنا ام بي 3 كما كتشوفوا معنا كيجي بهذا الشكل هذا. بالنسبه للثمن ديال هذا 50 درهم 1000 ريال كما كتشوفوا معنا. كاين ايضا معنا واحد الخيمه ديال اللعب للاطفال كما كتشوفوا معنا، راه كتجمع بهذه الطريقه هذه في الكيس ديالها. بالنسبه للاطاي ديال هذه راه فيها متر ونص على متر ونص على متر كما كتشوفوا معنا. هذه ممكن يلعبوا فيها الاطفال يعني بامان الداخل، ما تخافوا عليهم والو.
بالنسبه لهذه راه عندها البروتيكسيون تاع على الشمس، يعني الا حطيتوها في شي جرده ولا هذه. الوزن ديالها 2 كيلو فاصلة 2، يعني خفيفه بزاف، من الشركه ديال دايناميك. بالنسبه لهذه راه الثمن ديالها 300 درهم، يعني 6000 ريال كما كتشوفوا معنا، مصنوعه من البوليستر. وكاين ايضا معنا واحد المجموعه ديال الكرات خاصين بديك الخيمه هذيك. بالنسبه لهاد الكرات القياس ديالهم 7 سنتيم، كيجيو بعده الوان من البلاستيك. هاد الكيس هذا راه فيه 100 بياسه كما كتشوفوا معنا ب 80 درهم، يعني 1600 كما كتشوفوا معنا. وكاين ايضا معنا واحد الاله ديال الحلاقه للرجال من ابريلا، ريشارجابل افيك كابل يو اس بي، يعني تشارجيوها بالشارجور ديال التليفون او مع البيسي. فيها 2 ديال الرؤوس، الغازوار والطوندوز كما كتشوفوا معنا في الصوره. كتجي مع 4 ديال المشاطي باش تخدموا على حسب القياس اللي بغيتو. بالنسبه لهذه راه تشارجا في 8 ديال الساعات، وكتعطيكم 35 دقيقه ديال الحلاقه. البويسونس ديالها 5 واط. الباتري فيه 600 ملي امبير. كما كتشوفوا راه كتجيب هذه القاعده هذه باش تحطوها يعني بهذه الطريقه هذه. بالنسبه للثمن ديال هذه راه 2000 ريال كما كتشوفوا معنا، يعني 100 درهم. وكاين المنتوج المنتظر معنا كما كتشوفوا، هاد الغساله لافيسيل من هوم ماكس. راه كانوا طلبوها السيدات بزاف، كانوا العديد ديال السيدات كل مره كيطلبوها مني. بالنسبه لهذه راه فيها 4 ديال لي بروغرام كما كتشوفوا معنا. كتجي بهذا الشكل هذا بهذا اللون الكري، لون واحد. الاستهلاك ديالها A+، يعني ما كتستهلكش بزاف الكهرباء، كتوصل حتى ل 1800 واط الاستهلاك ديالها. بالنسبه للماء نورمالمون حتى الماء راه ما كتستهلكش. بالنسبه لهاد الغسالات راه ما كيستهلكوش الضوء والماء. خاصه الماء راه كيستهلكو نورمالمون قل من الغسيل باليدين. وبالنسبه لهذه راه يعني كتسخن الماء من 35 حتى ل 70 درجه، يعني كتعقم من الاواني. هذا راه العديد من السيدات ولاو كيستعملوهم في المنازل وكيبغيوهم، حيث يحيدوا عليهم داك التعب ديال الغسل. بالنسبه لهذه الديمونسيون ديالها راه فيها 60 على 60 على 85 سنتيم، 85 سنتيم في العلاوه و60 على 60 في الطول والعرض، يعني جايه مكاريه باش تعرفوا واش غيقدكم المكان اللي عندكم في الكوزينه قبل ما تشريوها. كما قلنا فيها 60 على 60 على 85. يكفي انكم تجيبوا واحد المتر وتقيسوا المكان باش تعرفوا واش غتجيكم مزيانه هذه ولا لا. بالنسبه لهذه راه من الشركه ديالهم ماكس، راه كانوا جابوهم قبل وكيشكرهم السيدات. يعني العديد من السيدات راه كانوا خداوهم وشكروهم. نتمنى من السيدات اللي جربوهم يشاركونا ايضا التجربه ديالهم باش نستافدوا جميعا. بالنسبه لهذه راه كتغسل لكم حتى ل 13 طبق. بالنسبه للثمن ديال هذه راه 1900 درهم هذه الغساله هذه، يعني 38000 ريال كما كتشوفوا معنا. الثمن مناسب جدا، وهكا راه كتجي محلوله كما كتشوفوا معنا في الصوره بالاواني ديالها. وفاش كتكون مسدوده راه هكا كتجيب واحد الديزاين اللي راقي وزوين بزاف. هادو هما المنتوجات ديالنا متابعينا الكرام ديال اليوم، او العروض ديال اليوم اللي غيكونوا ان شاء الله وطنيين. اليوم الجمعه 19 مارس، يعني ماشي غدا، الجمعه القادمه يعني اللي بعدها. بالنسبه لهاد العروض هذه غيكون ان شاء الله في جميع المحلات ديال بيم والمتاجر ديال بيم اللي حداكم، راه غتلقاو فيهم هاد العروض هذه. الا مازال ما شفتوا العروض ديال غدا ان شاء الله دخلوا للقناه غتلقاوهم جميعا، سواء الجهويه او الوطنيه، غتلقاو جميع العروض في القناه. نتمنى يكونوا عجبكم هاد العروض هادو وتكونوا استفدتوا معنا. اللي اول مره زورنا في القناه يشتركوا ويفعل زر الجرس باش ما يفوتوا حتى عرض ان شاء الله. ونتلاقاو في فرصه اخرى ان شاء الله وفي ميزات اخرى. دمتم بخير، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.